اصحابي النهارده انا طلعت فوق السطح والعصافير هي دي اللي طلعوا اهو. واحدة داخلة جوه وواحدة داخلة جوه وواحدة داخلة جوه. يعني هم دي العصافير اللي عندك يا اسماعيل؟ دي ده في واحد ابيض هناك في الجنب اهو. وطلعوا وده ابوهم واللي جوه هنا امهم. جوه فين؟ هنا؟ طب مش توري اصحابك كده؟ بالراحة. انت لازم تغبط كده؟ طب اساعدك انا؟ ساعد يا بابا. هي جامدة ليه كده يا اسماعيل؟ مش عارف. طب سيبها بقى، سيبها، مش اشكال توري اصحابك. اللي تحت هنا. اللي تحت دي مش دي في جوه يا اسماعيل؟ لما نشوف الاول. بسم الله بدأ اهو. بسم الله بسم الله. اقفل يا اسماعيل. ما شاء الله ما شاء الله. نشوف اللي تحت بقى. انت لازم تغبط كده يعني عشان انت تطلع. بسم الله بسم الله. لا ده هي امهم. طيب يعني لسه ما بضتش دي. حاسب هيقفل حلو. اوعى استنى. ايوه شاطر يا اسماعيل. تعالى حاول افتح الفوله دي. ايه دي؟ ده فيها عصفور ابيض اهو اسماعيل. دي الجدة الجديدة. دي الجديدة. حاسب مش اشكال دي يا اسماعيل. لا عادي اهو. لا سيبها. حاسب بالراحة. لا لسه. طلعت اهيت. الله. طب العصافير دي هتنقل لي؟ الاثنين طلعوا اثنين ذكر هنحطهم هنا الذكورة واحدة انتهى نحطوها هنا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يعني انت عارف هتعمل ازاي؟ اوعى تطير. الثانية بتعض. حط فوق اسماعيل. دي ايه؟ انت حطيت ايه يا اسماعيل؟ ذكر ولا انتاي؟ مش تخلي بالك يا اسماعيل. طب تعالى تاني. ده عينها حمرا. ده عينها حمرا؟ لما تيجي تمسك العصفور كده فوق عند رقبته، تمسك رقبته ما تمسكش. تمسك رقبته. يلا. بس وجعني قوي. ما لازم يا نهار ابيض. ايه ده يا عم؟ يا نهار ابيض. طب خلي بالك بقى. امسكها ازاي؟ زي ما عمك قال لك. همسك ده طلع جت ده. يا لا ما تخافش. تعال. تعالى. استنى. احط اثنين عشان الاحمر العض بتاعه. شوف قطعه ازاي عشان ده كنت هتعور منه. شوف هنا كمان. بعد كده تجيب جوال. انا حطيت واحد اهو. تشوفوا العصافير اللي طلع هناك اهو والتخر هناك اهو. شوفوا واحد من الحلو اللي هناك ده. شايفينه؟ يعني انت حطيت العصافير بقى الجديده يا اسماعيل الانتاج بتاعك هنا اهو اللي هم دول عمك بيقول عليهم صغيرين صح؟ هم كبار شويه. هم كبروا. يبقوا دول هتفطمهم امتى؟ الصغيرين دول بكره ولا حاجه. لا خلال الاسبوع الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. يلا يا اسماعيل بقى ايه؟ شوف هتقول ايه لاصحابك. اعملوا الفيديو ده 30,000 لايك وفعلوا زر الجرس واعملوا اكسبلور. يلا سلام.